العناوين: لاجئون سوريون بالمغرب يرفضون العودة إلى بلادهم رغم استقرار الأوضاع. التفاصيل: أبدى عدد من اللاجئين السوريين المستقرين بالمغرب عدم رغبتهم في العودة إلى بلادهم بالرغم من تغيير النظام واستقرار الأوضاع. وحسب مصدر صحفي، حيث التقى بعدد من المواطنين السوريين الذين يمتهنون التسول بعدد من المحاور الطرقية بالعاصمة الرباط والمدن المجاورة، وسألهم عن إمكانية العودة إلى بلادهم بعد رحيل بشار الأسد، إلا أن عددا منهم رفض ذلك، مؤكدا أنه مستعد لاستكمال ما تبقى من حياته بالمغرب أو العبور إلى أوروبا، فيما عبر آخرون للأمانة باستعدادهم العودة إلى بلادهم. وفي أعقاب سقوط نظام بشار الأسد، سارعت عدة دول عربية وأوروبية إلى تعليق إجراءات منح اللجوء للسوريين وترحيل عدد منهم إلى بلادهم، فيما لم يتخذ المغرب أي خطوة في هذا الشأن. ويضم المغرب حاليا وفق أرقام المفوضية السامية لأمم المتحدة لشؤون اللاجئين نحو 5000 لاجئ سوري. والمثير للانتباه أن هناك مواطنين سوريين استطاعوا الاندماج في المجتمع المغربي وأصبحوا يملكون مشاريع خاصة وتمكنوا من الحصول على بطائق إقامة مستفيدين من عملية التسوية التي أطلقها المغرب سنتي 2014 و2017. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس.